طيب. يعني في طبع في الناس كذا، عطنا اشياء ثانية. لا لا، الخبل تعرفه انت اللي داعسين مرة اللي سرواله وطن من ثوب والنوعيات هذه. هذه اعرف لي ثلاثة بس مو بخبول، كويسين. اي واحد سرواله وطن من ثوب وخبل نفسية. يعني نفسية. اي، وابو سروال هذا نوعين. ايه ترى يهمني موضوع، يعني في واحد انا هنا انا سروال طول من ثوبه قاهرني. انا بكالوريوس علم نفس. حلو، علم نفس، انت بكالوريوس علم، حلو. طيب زين. انا باختصر لك، اذا شفت واحد سروال اطول من ثوبه ترى نفسية، لا تمشي معه. اذا شفت النوع الثاني اللي داخل السروال بين نعلته ورجله، هذا حتى بحارته لا تسكت. طيب يا اخي انا عندي، واللي لابس طاقية اكبر من راسه يحك راسه والطاقيه ما تحركت، واللي يلبس شراب ابيض طويل. زين، واللي يجيك بشتة، احنا جانا شتاء. ايه يجيك مدخل بطل المخرج. إيه؟ داخل ايه ايه ويجي شراب اطول من شراب. إيه محمد. إيه. لو طولت شوي ترى بتجرد الشباب كلهم انت. زين، واللي عقاله واصل لي اذني برضه ذا. ايه هذه والله كلهم منا ماشيينهم. احنا وين نروح عنهم اصلا؟ انا كذا بشتغل في برنامج الحالي انا. لا لازم يطلع لك هذول هم زينة الحياة.